سلام عليكم. طاليز يثير غضب المغاربة بعد الإساءته للمرأة المغربية، وهذه التفاصيل. قبل ما نبدأ ما تنسوش الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة باش توصلوا بجديد. تصدر اسم النجم الكوميدي المغربي عبد العالي لمهر، المعروف بطاليز مواقع التواصل الاجتماعي في المغرب، بعد اتهامه بالإساءة للمرأة المغربية، وجاء ذلك بعد وصلة فكاهية قدمها طالس خلال حفل تكريم مدرب المنتخب المغربي وليد ركراكي ولاعبيه نظير إنجازهم بكأس العالم قطر 2022، وبحضور رئيس الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم فوزي القجع ووزير الثقافة محمد مهدي بن سعيد، إلى جانب اللاعبي يحيى جبران ويحيى عطية الله ورضا التكنوتي، بالإضافة إلى فعاليات رياضية أخرى. وفي فقرة كان من المفترض أن تكون فكاهية، أدلى عبد العالي لمهر بتصريحات مهينة، إذ تطرق للحديث عن المشجعات المغربيات خلال كأس العالم، مستخدما عبارات تحط من قيمة المرأة وتحرض على التحرش. نشكركم على حسن المتابعة.